السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي الجديدة على اليوتيوب. أنا سعيدة جدا أنني غادي نبدأ معكم هذه القناة، وهذه القناة كتخص الجالية المغربية المقيمة بإيطاليا، ولكل شخص كيعيش أو مهتم أنه يجي لإيطاليا. هذه القناة إن شاء الله غادي تلقاو فيها جميع المعلومات بالنسبة للناس منين كياخذوا الكونطرا، اشنو هما الاجراءات اللي غادي دار في المغرب، اشنو هما الاجراءات اللي خصك ديري من بعد ما تاخذي الكونطرا. المهم مراحل كاملة حتى كتجي ان شاء الله لايطاليا. بالنسبة فاش غادي تجي اشنو هما اللي اشنو غادي خصك، حيت هنا ايطاليا راه كاين واحد جوج المشاكل كيعرفوهم الناس كاملين. الناس اللي هنا كيعرفون هاد المشاكل اللي هما السكن والخدمة. السكن والخدمة راه ما كاينينش، قلال انت وزهرك. المهم في هاد القناة غادي نقدر نعاونكم بالنسبة للبنات وبالنسبة حتى للدراري. بالنسبة للبنات حيت الخدمة اللي تقدري تخدمي من بعد ان شاء الله من يجي هي badante اللي كيخدموا كاع البنات، ضروري خصك دوزي منها حيت هي كتوفر لك السكن. المهم كتسكني مع ديك العائلة وكتاكلي معاهم، وبالنسبة حتى للثمن تيكون شوية مزيان وما فيهاش بزاف تماره، انما كتاخذ لك من اش غنقول لك، من حياتك، من الصبر ديالك، من عمرك، من بزاف. هي كيف ما فيها ايجابيات اللي ذكرت دابا تاع انك كتعيشي وكتاكلي وكتسكني وشوية الخلصة زوينة، ولكن السلبيات راه قاصحة بالنسبة لا البنات ولا العيالات. المهم خص يكون عندك الصبر، ولكن بزاف ديال البنات ما تيكملوش فيها حيت صعيبة ما تقدريش. المهم هي باش تبداي الا جيتي ان شاء الله، هي باش تبداي، باش توقفي على رجليك، باش تعرفي، باش تلقي شوية في اللغة، حيت الا بقيتي ساكنة معاهم كتبداي كتعلمي شوية اللغة، كتفهمي كلمة بكلمه، كتولي كتعرفي. هذه احسن حاجة. المهم انا كنسمع بزاف ديال البنات كيقول لك كيهضروا على الخدمة في جروبات ما لاقيينش. كاينه اللي جات دابا 3 شهور 4 شهور حتى 6 شهور ما خداماش، غير جالسة ما لقاتش. خصوصا هنا الخدمة خصك الوسيط، خص اللي يتوسط لك عند الناس، خص مشيتي l'agenzia كيديو لك شهر. غادي حنا قلنا ابسط الحاجة هي شهر، هما هي راه كيطلبوا اكثر. مهم كاين واحد الموقع، انا بحكم انا ما في هذه القناة غادي نقول لكم داكشي اللي عشت، انا ما غاديش نقول شي حاجة سمعتها عند شي واحد، ولا هاد القناة فيها المصداقية 100%. داكشي اللي عشت انا واللي درت انا هو اللي غادي نقدر نشارك معكم باش حتى البنات يستافدوا. المهم انا دخلت لواحد الموقع سميتو subito.it، تدخلي ليه من جوجل ولا تانستاليه في Play Store، انستاليه عندك في تليفونك. المهم كتدخلي كتقلبي كتلقاي الناس حاطين الخدامي، الناس كيقلبوا على الخدامة، يا badante يا pulizia يا اي حاجة. مهم بزاف يلي كاينه اللي بغاة في ال restaurant تغسل لي المواعن، كاين اللي بغا السوايع، كاين ضربه السوايع ساعتين هنا 3 سوايع هنا وتجي في حالك. المهم انتي وظروفك كيف دايرة. المهم انا كنقاد لك الفكرة وانتي على حسب ظروفك. صافي كتدخلي كتهضري معاهم انتي. حنا المهم انا بحالي بحالكم دابا انا راهي حيت دوزت هادشي غنقول لكم بحالي بحالكم. ملي كتدخلي هضري حيت كيكونوا حاطين تما الثمن، تيكونوا حاطوا شنو المهنة، شنو نوع الخدمة، اشنو بغاو منك انتي ديري. المهم تيكونوا حاطين كلشي، انتي غادي تهزي غادي تكوبي هذاك الشيء وبدي لجوجل وبدي ترجميه باش تفهمي. صافي باش تفهمي علاش كيهضر. منين تكوني موافقة على الثمن وعلى الوقت وداكشي كامل تقدري تواصلي معاه في الواتساب، حيت تيكون حاطين نماريهم. انت ما تهضريش معاه، انت كتبي لي قولي انا ما تنهضرش بزاف بالطليانيه، انا غنكتب لك. هما راه غادي يقولوا لك حيت هما تيكونوا واقفين على الخدامة، بغاو هي اللي يعاونوهم. غادي يهضر معاك وحلي معاه، هضري معاه، تفاهمتي انت وياه، هضري كتبي. ما كتكتبيش ديري ChatGPT، هضري وهو غيكتب لك، وهزي داكشي copier وحطيه في الواتساب، حطيه عنده في الواتساب. المهم راه ما كاينش المستحيل، المهم تقاتلي باش تخدمي. حيت بنادم جا هنا باش يخدم، ماشي باش يجلس يبقى كيتسنى شي حد يعاونو، باش حيت ما كاينش اللي بيعاونك هنا. جيت عرفت بان ما كاينش، لما عاونتيش راسك ما كاينش اللي بيعاونك، والله ما يعاونك شي حد. مهم ملي غادي هذا عرفتي علاش كنعاود لكم على هاد الموقع، حيت انا تجربتي انا دخلت ليه بقيت كنقلب في جوجل، لقيته هو الاول، دخلت ليه تعرفت على واحد الناس، هداك الشيء اللي بغاو مطابق مع داك الشيء اللي بغيت حتى انا. كنخدم من 8 ل 7، الثمن مزيان، الناس اللي يعمرها دار. مشيت كتبت لهم بحال هكا، داروا معايا نتلاقاو في الغد ليه مع 12، تلاقيت معاهم كيقالوا لي كتهضري شوية، قلت لهم لا، بقيت كنكتب وكنوريهم في التليفون وتيكتبوا هما كيوريوني. المهم تفاهمنا، قالوا لي غادي نديروا واحد البرافا، يعني واحد التجربة غادي نجربوك سيمانه، عجبتينا راه غادي نكملوا. قلت لهم صافي OK. قالوا لي غدا جي مع 8 غادي تخدمي نص نهار. صافي داكشي اللي درت، خدمت معاهم نص نهار، بديت بنص نهار تا ولفوني تا داكشي اللي بغاو همايا. من بعد صافي قالوا لي غادي دابا نهضروا على كملت السيمانة، قالوا لي صافي دابا غادي نهضروا واش غتبقاي معنا ديما، حيت حنا بغيناك ديما، جربناك وداكشي هو هذاك. مهم ونوصيكم البنات، نوصيكم نعاود نوصيكم، الا مشيتي تخدمي مثلا في اي بلاصة ديري داكشي اللي قالوا لك النهار الاول، ما تزيديش من راسك وما تنقصيش، قالك الزيادة وراس الحمق، ما تزيديش اختي، ديري داكشي اللي قالوا لك النهار الاول. قالوا لك حنا ديري لينا هذا وديري هادي وديري هادي وديري هادي وديري هادي، بقاي تجي ديري هادي وديري هادي وديري هادي. صافي جي مع 8 مثلا، بحال انا سيري مع 8، الوقيته هي الوقيته، هما عندهم الوقيته شي حاجة، توقيت شي حاجة مهم، توقيت 8 تكوني تما، بتخرجي مع 7، 7 واخا تكون عندهم الله يجعل ما تكون الرقاطه نايضه، 7 نهز ساكي ونخرج فحالي، الله يعاونكم، انا وقيتي هي وقيتي، كوني مضبوطة معاهم في الوقيته. وحاجه اخرى، اخر حاجة غادي نوصي عليها هي في اي بلاصة مشيتي، حاولي انك تكوني امنه عندك تمشي تهزي شي حاجة، حيت ماشي الكاميرا، ماشي حنا اللي عارفين الكاميرات بحال هذوك تيكونوا في العمارات، لا، كتكون كاميرا في بوله، كتكون في مثلا في vase، كتكون بحكم هما كانت شي واحد الوقيته كانوا لقاو شي فيليبينيين كيضربوا دوك هادوك الكبار، الناس الكبار في السن الايطاليين، لقاوهم كيضربوهم كيدفلوا عليهم، كيعنفوهم، كيدفعوهم. المهم هما راه ضروري ولاد هذاك السيد ولا بنات هذيك السيدة راه غادي يجربوك، ضروري غادي يديروا الكاميرا ضروري. وهذه الكاميرا ماشي كتشمل غير نتيا واش كتعاملي مع السيد ولا السيدة مزيان، حتى واش كتهزي شي حاجة. ما نهزش شي حاجة، انا شتي لقاكي كطيحه في الارض نديرها في papier نحطها ليهم، كنبين لهم احنا المغاربة شبعانين، ما نهزش شي حاجة كيف ما كانت نهائيا، ما نهزهاش. المهم هادي هما النصائح ديالي انا بحكم يلاه جيت. المهم فيديو الجاي ان شاء الله غادي نعاود لكم على كيفاش جيت وعلى الوراق وعلى حتى فاش جيت هنا. انا دابا ان شاء الله دابا شهرين راه دفعت، عطاوني الموعد باش نبصم. المهم غادي نعاود لكم هذاك الشيء كامل. نتوما ما تنساونيش اشتركوا في القناة باش يوصلكم الجديد.